عشان اقدر اصطاد الناس المهتمه. انا اشتغل هانتر، صياد. الهانتر ده بيعمل ايه؟ وعلى فكره دي رتب. السيلز تيم بيبقى ليه رتب، حاجه اسمها هانتر، حد اسمه سنايبر. سيلز تيم الصح، الناس اللي بتشتغل سيلز صح مديه رتب للفريق البيع بتاعها. الهانتر ده عايز يلم لك اكتر حد مهتم، يبعته للسنايبر، او اللي يبعته مثلا خلينا نقول للاساسن. اساسن ده اللي هو الايه، القاتل بقى، اللي هو السفاح يعني، ده اللي بيخلص. الاساسن ده واحد كده قاعد، وظيفته ايه؟ خد مثلا يا عبد الله ده مهتم، يحوله العميل. ده وظيفته، مش وظيفته انه يدور. الهانتر وظيفته انه ينزل في وسط الزحمه اللي عندك في الكونتنت كده، يطلع لك الناس المهتمه. ده الهانتر. خلاص. السنايبر وظيفته يعمل نفس الوظيفه برضو، بس بيأهل الناس المهتمه للاساسن. او ممكن هو نفسه يقدر لما يلاقي مثلا حد معين بعينه، بيبقى مميز شويه، الشخص ده بيعرف يطلع بالظبط الايه، الاتريبيوشنز بتاعت الناس اللي فعلا هتاخد معاك. خلاص كده. ايوه. ده الناس اللي بتشتغل سيلز صح. مفيش حد، او قليل جدا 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 لما تلاقي حد كريتور عربي بيشتغل بالعقليه دي. مفيش، قليل، مش موجودين. خلاص. انا شفتهم وانا عارفهم وانا بقول لك. يعني التيم بتاع سيلز تيم مانجر بتاع توني روبنز، اقوى مدرب في العالم، ملياردير، مدرب بيعمل اكتر من مليار دولار من التدريب. ده شفت شغله وعارف الناس بتشتغل ازاي وعارف الناس بتعمل ايه. مفيش ده في الوطن العربي، مفيش الكلام ده.